المريض أحبابي في الله يجد طعم الطعام خلاف ما هو عليه، فيرى الحلو مرا. كذلك المنافق يرى الحق باطلا ويرى الباطل حقا. صدق الله عز وجل عندما قال: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. اللهم أجرنا من النفاق.